اسمع اسمع، سمعتي بالاخبار ولا مازال؟ واش من خبر؟ استاذ تاع ال sport حكم congé سمانه هذه كامل ما يقريش. انت مسخرش؟ قول والله. والله انك ما نهضر لك. وانت وين على بالك؟ شكون اللي قال لك؟ ديك classe كاملة هي على بالها، غير انت خبرك وفرحها ما على بالك بوالو. شوفوا التلاميذ، رانا retard بزاف في ال programme. شوفوا لنا كاش حصة ما تقراوهاش غدوه باش نعوض لكم فيها، au moins نمشيو شوية في الدروس. لا استاذ، ما عندنا حتى فراغ، نقراو الحصص كامل، نقراو الحصص الكل. ما عندنا حتى فراغ أستاذ نقراو، أستاذ نقراو، نقراو. ما عندنا حتى فراغ. أستاذ نقراو، نقراو. أستاذ نقراو، نقراو. علاش ما هدرتلوش؟ انت مريض، محوس يحكمنا ساعتين كامل فيزياء. والله انت مربب. يعني ما عندكم حتى حصة ما تقراوهاش غدوه؟ حصة واحدة برك ما عندكمش؟ نقراو نقراو استاذ، متاكد. تخافش، ما نهدرش ما نهدرش. اصلا نحب نقرا في الدار، نحكم الساعتين تاع ال sport هذوك نروح فيهم الدار ونراجع فيهم normal، ما نهدرلوش، ما تخافوش. الله لطيف، نقنع لك. لا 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 والله غير حبس. استاذ راهم يكذبوا عليك كامل. علاش؟ بصح دابا عندنا ساعتين sport ما نقراوهمش، تقدر تعوضنا فيهم. قول والله. والله استاذ راني كما نهضر معاك. صار هكا تكذبوا يا واحد الكلاب، تكذبوا عليا. ايما لو اقسم بالله دوك نعت لكم اللي ما يجيش غدوه، قسما بالله العلي العظيم ال zéro في الفرض، ال zéro في التقويم وتقرير واستدعاء. اسمع وليدي، صحيت بركي قلتي لي بلي عندكم غدوه حصة ما تقراوهاش. تحب تجي تحب ما تجيش، normal ما كاينش غياب خلاص. انا استاذ انا ما جايش غدوه، هضرتها بالدمه برك باش تحكمهم، انا ما جايش قسما بالله. روح لها. واش راح دير زعما انت؟ واش راح دير؟ اي اسمع انت وين حط روحك؟ خش روحك بيني وبينه، انت ما عنده ما دخلك. زيد روح انت بعد روح. اسمعوا وش هي هذا؟ وانت وش بيك؟ شكون اللي زيد حاب نكمل عليه؟